السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى على آله وصحبه أجمعين. حبايبي وإخواتي في كل مكان، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار بورصة الطيور اليوم الثلاثاء 19/11. السعر المعلن للفراخ البيضاء 68 جنيه، المستهلك 78 جنيه. الفراخ الساسو المعلن 87، المستهلك 97. ومتشتري